بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل أفضل صلواتك على أسعد مخلوقاتك سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل أفضل صلواتك على أسعد مخلوقاتك سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون.